السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. النهاردة حلقة جديدة مع ماس 110 جامعة الملك عبد العزيز. زي ما عودناكم كده يا جماعة ووعدناكم يبقى بشكل اختبارات زي اختبار الميد تيرم أو اختبار النهائي إن شاء الله. أسئلة تعجبكم وتنال فهمكم. شوف يا جماعة أول سؤال يقول لي أوجد ليميت قبل دالة كسرية والنهاية راح من إكس راح لما لا نهاية. قلنا يا جماعة قبل كده لما تكون إكس راح إلى ما لا نهاية بشوف درجة البسط والمقام. إذا الدرجة نفس الدرجة أقسم المعامل الرئيسي فوق على المعامل الرئيسي تحت. تمام كده؟ يعني مثلا دي لو 3 أقسم 2 على 3. طب لو درجة البسط أكبر يا شباب تبقى وأنت مغمق كده حطها بإيه؟ بما لا نهاية على طول، بما لا نهاية. برضه بس حسب الإشارة، في إشارة سالب سالب ما لا نهاية. طب افرض هي البسط أقل من المقام تساوي صفر. دي الحالة التالتة إن شاء الله نشوف الأسئلة زيها اليوم هتقابلنا ونتطرق إن شاء الله. هنا يا جماعة درجة البسط الدرجة التالتة، المقام الدرجة التانية. إذا هتشوف مين؟ البسط فقط وشوف أول حد فقط ده. عوض هنا يا جماعة بالما لا نهاية، والثلاثة طبعا إيه ما لا نهاية زي ما هي، يبقى الحالة عندك بما لا نهاية. تمام كده؟ السؤال the function f x بتساوي x تربيع ناقص x على x ناقص 1 is continuous on the interval. يعني متصلة، دي يا جماعة بنعمل متصلة على إيه؟ التربيع ده الفترة. لما أشوف يا جماعة هنا أدرس الاتصال بالنسبة لديت أشوف التعريف هي معرفة منين لفين. طبعا لو حطينا إكس بتساوي 1 بقت 1 ناقص 1 ادينا صفر، عندها دالة غير معرفة. خلاص كده يبقى أي أقدر أحط مكان إكس أي أرقام أي قيمة، كل الأرقام ما عدا واحد يا جماعة. أعرفوا كده ما عدا الواحد. ده اللي هو الإيه؟ التعريف اللي عندي صح؟ أو متصل عندها أو بشكل مختلف أقول له من سالب ما لا نهاية لحد الواحد. اتحاد من الواحد إلى إيه؟ إلى ما لا نهاية. زي كده يا جماعة. السؤال التالي ليميت لما إكس تقول إلى ما لا نهاية سالب يا جماعة، سالب ما لا نهاية. دي كسر الحدود بولينوميال. إيه؟ كسر الحدود لما أجي يا جماعة بولينوميال أعمل إيه؟ هقعد بس في الحد الأكبر فقط. الأكبر يا جماعة مهما كانت القيمة التانية. لو حطيت يا جماعة إكس تربيع سالب ما لا نهاية هنا هتبقى أكنها سالب ما لا نهاية تربيع. في برضه خلي بالك سالب التربيع عشان الإشارة بقت موجب، بس في سالب برضه يا جماعة تخليها إيه؟ سالب ما لا نهاية. ليميت دالة برضه يا جماعة كسرت حدود، بس إكس تقول إلى كام؟ إلى سالب ما لا نهاية، عدد غير ما لا نهاية وغير الصفر. تمام كده؟ هنا أعوض مباشر مكان إكس بسالب 2 يقول له تساوي 2 سالب 2 يا جماعة تكعيب ناقص 2 مضروبة في سالب 2 زائد 4. نحسب 2 تكعيب ب8 يبقى يا جماعة ده سالب 8. طبعا في الأس الفردي بيخلي الإشارة زي ما هي. سالب 8 ضرب 2 بسالب 16. سالب 2 في سالب 2 بموجب 4 زائد يا جماعة 4. دول كده ب8 بسالب 16 ناقص 8 يدينا كام؟ يدينا سالب 8. حل اختار سالب 8. السؤال اللي بعده ليميت دالة برضه يا جماعة كسرت حدود، بس إكس تقول إلى كام؟ إلى سالب ما لا نهاية، عدد غير ما لا نهاية وغير الصفر. تمام كده؟ هنا أعوض مباشر مكان إكس بسالب 2 يقول له تساوي 2 سالب 2 يا جماعة تكعيب ناقص 2 مضروبة في سالب 2 زائد 4. نحسب 2 تكعيب ب8 يبقى يا جماعة ده سالب 8. طبعا في الأس الفردي بيخلي الإشارة زي ما هي. سالب 8 ضرب 2 بسالب 16. سالب 2 في سالب 2 بموجب 4 زائد يا جماعة 4. دول كده ب8 بسالب 16 ناقص 8 يدينا كام؟ يدينا سالب 8. حل اختار سالب 8. السؤال اللي بعده دالة يا جماعة كسرية برضه نفس الشيء. أول شيء نعمله نعوض مباشر، نحط مكان إكس بكام؟ ب4. بعدها ده 4 تربيع اللي هي 16 ناقص 6 في 4 ب24 زائد 8 مقسوم على كام؟ 2 تربيع. 4 تربيع يا جماعة يعني برضه 16. 2 في 4 ب8 ناقص كام؟ 8 يا جماعة. لاحظ كده عندك المقام بصفر إن ده 16 ناقص 16. هنا 8 16 24 ناقص 24 برضه صفر يا جماعة. صفر على صفر هسميها حالة عدم التعيين. في الحالة دي يا جماعة بعمل إيه؟ مش أي حل تاني. بالنسبة لكسرة الحدود زي كده يا جماعة مقدار ثلاثي
أحلل البسط والمقام. هنا أحلل أقول بتساوي ليميت، نفتح هنا قوسين، هنا يا جماعة كمان قوسين، إكس وإكس، هنا برضو إكس وإكس. اللي فوق رقمين ضربهم 8، هنا موجب يبقى مجموعهم 6 يا جماعة. طبعا 2 في 4 مجموعهم 6. الإشارات طالما دي موجب يبقى هما زي بعض زي الأوسط، يبقى سالب سالب. نيجي تحت نفس الشيء، رقمين ضربهم 8 بس الفرق بينهم هنا يا جماعة سالب، الفرق بينهم 2، برضو الاتنين والأربعة. الإشارات دي المشكلة في الفرق يا جماعة، لا اختلاف. هنا دي طالما دي سالب يعني رقم ضرب رقم تاني بيدينا يا جماعة سالب، لازم واحد فيهم موجب واحد سالب. طب مين موجب ومين سالب؟ الكبير زي الأوسط. الكبير عندي يا جماعة اللي هو 4، والأوسط سالب ولا سالب، يبقى أنا موجب يا جماعة. هنا يا جماعة أختصر إكس ناقص 4 مع إكس ناقص 4 هتساوي ليميت، عاوز بإيه مباشر يا جماعة هنا مباشر. طبعا إكس بكام؟ راح على مين؟ ل4، يبقى 4 ناقص 2 على 4 زائد 2 هتساوي فوق 2 على 6، أما هتقسم على 2 على 2 يدينا إيه؟ تلت. الإجابة يا جماعة تلت. السؤال التالي The horizontal asymptote اللي هو يا شباب خط التقارب اللي عندي الهوريزونتال اللي هو الأفقي. اتفقنا قبل كده يا جماعة كلمة الأفقي يعني هو على طول. الغي الإكس من غير ما تشوف الإجابة إيه، الغي الإكس، أنا محتاج الواي بس. طب الأفق يا جماعة بجيبه إزاي الأفقي؟ حسب درجة البسط والمقام. لو نفس الدرجة زي كده نفس الدرجة التالتة وهنا كمان الدرجة التالتة أعمل إيه؟ آخد المعامل الرئيسي فوق اللي هو 2، المعامل الرئيسي تحت اللي هو سالب إيه يا جماعة 3. السالب تتحط فوق أو تحت، يعني أعمل كده يا جماعة سالب 2 على 3 كده هو نفس المعنى بالظبط، أو سالب 2 على 3 كل واحد. أختار إكس بتساوي ولا واي بتساوي؟ لأ واي بتساوي، لأن هو قال إيه هوريزونتال. لو قال لي فيرتيكال يبقى اختار الإكس. واي بتساوي يا جماعة سالب 2 على 3 اللي هي دي. السؤال التالي أوجد ليميت 1 ناقص إكس على إكس زائد 2 يا جماعة. السؤال ده معلش عشان يتحل لازم يترسم، أفضل شيء له الرسم. قال لي تلاحظ هنا إكس رايحة سالب 2 من ناحية الإيه؟ اليسار، عشان كده لازم أرسمها يا شباب. قبل ما أرسم يا جماعة هحاول بس أظبط شكلها. أفكرك الأول لو برسم الدالة دي 1 على إكس دي اسمها دالة المقلوب. اسمها عاملة إزاي؟ عاملة كده يا جماعة، عاملة كده. طب لو كانت مثلا سالب 1 على إكس بيحصل انعكاس هنا كده يا جماعة، ده يجي هنا كده وده يجي هنا، واضح كده؟ هستعمل الحاجات دي في الرسم في السؤال ده نفس السؤال. طب هنا يا جماعة أول حاجة أعملها إيه؟ أجيب خط التقارب الرأسي اللي هو الفيرتيكال اسيمبتوت اللي هو من هنا جاي، أقول له إكس زائد 2 بتساوي 0، يبقى إكس بتساوي سالب إيه؟ 2. ده يا جماعة اللي هو خط التقارب الرأسي. تمام كده؟ هعدل شكل المسألة، هاخد هنا إشارة بس سالب بره يبقى سالب، يبقى السالب بقدي موجب إكس ناقص كام؟ إكس ناقص 1 على إكس زائد 2 يا جماعة. أخدت بس سالب بره عشان أظبط شكل المسألة. التقارب الرأسي قلنا عند إكس بتساوي سالب 2، حاجة عندها يا جماعة سالب 2 مثلا قلنا 1 2 1 2، هنا ده أسميه خط تقارب أهو، إكس بتساوي سالب 2. طب الرسمة عاملة إزاي؟ تلاحظ فيه سالب بره أهو، سالب جه بره عدلت شكلها. خلاص الحل يبقى الرسمة كده يا شباب، هي الرسمة بالمنظر ده. لو عايز تتأكد من حلك عوض في المسألة بأي رقم وشوف هيجي لك الحل عامل إزاي. طب الفكرة يا جماعة عندي السؤال فين؟ بيقول لي هوجد إن هي لما تقرب من سالب 2، طبعا سالب 2 يا جماعة من ناحية الإيه؟ اليسار كده، وأنا ماشي كده يا جماعة. لما تقرب كده من ناحية اليسار الدالة رايحة فين؟ لفوق لموجب ما لا نهاية. أختار يا جماعة موجب ما لا نهاية. طبعا دي يا جماعة دي نظرية، دول يا جماعة نظرية إيه؟ إذا عندك النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى يا شباب، يبقى اف كم دالة اهي، كم الدالة هتساوي مين؟ نفس الدالة بالظبط، هتساوي نفس الدالة. اف اكس أو اف اكس ناقص على بي هتساوي نفس الكلام، نفس القيم. قال لي هنا أوجد، طبعا جاب لي ليميت
إكس تكعيب ناقص 2 اللي هي الطرف اليسار ده بتساوي ليميت الطرف اليمين بتساوي كله كام؟ بتساوي 6. وجاب لي كمان ليميت اف اوف اكس بتساوي 4. طيب دي كلها معلومات حلوة جدا. قال لي قيمة ال A وال B. تلاحظ كده في الإجابات ال A كلها ثابتة يا جماعة سالب 2. سالب يعني هو جابها لي أصلا جاب ال A سالب 2 ومع ذلك برضه أنا هجيبها لأن هو قال لي هنا إيه معلومة كويسة جدا أهي. النهاية هنا بتساوي 6 صح؟ عوض بإكس ب2 هنا يا جماعة شوف كده كان 2 تربيع بتساوي 4 ناقص ال A هتساوي كام؟ زي ما هو قال بتساوي 6 صح؟ ودي الطرف التاني يا شباب وهات 6 هنا يبقى ال A مش تكون موجبة بتساوي 4 ناقص 6 ال A فعلا هتساوي سالب كام؟ 2. دي خلاص جبناها خلاص ال A بسالب 2. اتفقنا على كده. طب نجيب ال B يا جماعة ازاي؟ عوض كده هنا ب2 إكس بتساوي 2 يا جماعة 2 تكعيب ب8 ناقص 2 هيديني 6. طيب هنا يا جماعة نفس الكلام عوضنا من شوية طبعا دي سالب 2 يا جماعة خلاص اتفقنا إيه بسالب 2 يبقى كأنه بالظبط بقول لك 2 تربيع ب4 ناقص يعني زائد 2 يا جماعة برضه ب6. أفهم من كده إيه؟ إن المقدار ده كله بيساوي نفس القيمة اللي هي 6 يا جماعة دي. يعني ال f of x ناقص ال a على ال b بتساوي 6. طب ال a بكام؟ ال a بسالب 2 أصلا جبتها من أول سالب 2 يبقى سالب 2 يعني زائد 2 يا جماعة. تمام كده؟ طب f x بتساوي كام؟ قال لي بتساوي 4 يعني 4 زائد 2 على b بتساوي 6. طبعا ده مقدارها كام يا جماعة؟ 6 برضه صح؟ يعني 6 على b بتساوي 6 على 1. البسط يساوي البسط يبقى المقام بيساوي ايه؟ المقام يبقى البي بتساوي موجب 1 والاي بتساوي كام؟ سالب 2. The function f of x بتساوي جذر 9 ناقص x تربيع يا جماعة is discontinuous. يعني بيقول لك غير متصلة فين؟ غير متصلة في الأمكنة يا جماعة اللي فيها عدم التعريف. طب التسعة ناقص يا جماعة دي معرفة إمتى؟ لو التسعة ناقص x تربيع ده لازم تكون إيه؟ أكبر من أو تساوي 0. ده التعريف يا جماعة. طيب ليه الكلام ده؟ إن هو جذر. تعريف الجذر أو ده اللي معرفة عن سواء جذر إكس بس عند إكس أكبر من أو تساوي 0 هآخد ما تحت الجذر أكبر من أو تساوي 0 يا شباب. لما أجي أحلل يا جماعة دي لو جيت أحللها تبقى 3 و3 إكس وإكس واحدة موجب واحدة سالب. إذا في الآخر الجذرين عبارة عن كام يا جماعة؟ عبارة عن -3 وموجب 3. قاعدة بتقول لك ما بين الجذرين هو الجزء ده عكس إشارة إكس تربيع. إكس تربيع إشارتها هنا يا جماعة سالبة يبقى هنا موجب يا جماعة والباقي سالب. تمام كده؟ طب هو طالب مني فين يا شباب؟ طالب مني اللي يكون موجب امتى؟ صفر أكبر من صفر يعني موجب الجزء ده بس. ده يا جماعة تعريفها معرفة هنا. تمام كده؟ طب غير معرفة فين؟ من الباقي من سالب ما لا نهاية لحد سالب 3 ومن 3 إلى إيه؟ طبعا يا جماعة من سالب ما لا نهاية لحد 3 سالبة. طبعا هنا مفتوحة اتحاد من 3 إلى ما لا نهاية مع برضه موجب برضه تكون إيه؟ مفتوحة برضه. تلاحظ عندك نفس الحل موجود أهو بس هنا مغلقة هنا مفتوحة. طب ليه يا شباب خدت المغلقة؟ ليه؟ لو عوضت هنا يا جماعة ب3 برضه 9 ناقص 9 بصفر جذر 9 جذر 0 بصفر. إذا سالب 3 معرفة و3 نفسها معرفة يا جماعة عشان خدت المفتوحة. تمام كده؟ أختار ال A. ليميت A أس 2 إكس ناقص 1 على A أس إكس ناقص 1 يا شباب. هنا بنحل الأول لو عدت مباشر هتبقى A أس 0 بواحد كأنها 1 ناقص 1. تحت بره يا جماعة أي حاجة أس 0 1 ناقص 1 يعني 0 على 0 حالة عدم التعيين. هنا أعمل إيه؟ هنا أحلل ببساطة جدا. البسط عبارة عن فرق بين مربعين أحلله عبارة عن ليميت نفتح قوسين يا جماعة اهو A أس 2 إكس جذرها إيه؟ يو أس إكس ويو أس إكس. طبعا واحد وواحد واحدة موجب جذر واحد بواحد إي أس إكس يا جماعة ناقص 1. هنا هختصر إي أس إكس ناقص 1 مع إكس أس ناقص 1. أعوض يا جماعة مكان الإكس بكام؟ بصفر. إي أس 0 زائد 1 أي حاجة أس 0 بكام؟ بواحد. فواحد زائد 1 يساوي 2.
the vertical asymptote. عايز يا جماعة هنا خط تقارب اهو الرأسي. قلنا طالما قال لك الرأسي الفيرتيكال يبقى اكس، يعني من غير ما انت مغمض كده الغي الواي هي اكس. طب اجيب الاكس ازاي يا شباب؟ من المقام. الواي اشوف البسط مقام الدرجة والكلام اللي شرحتها في الأول، إنما الإكس من المقام يا جماعة، والفيرتيكال من المقام. هاخد المقام أسويه بالصفر، 3x زائد 2. يعني إيه يا جماعة بيساوي الصفر؟ يعني بشوف قيم إكس تخلي المقام بصفر، وأدي بإشارة مخالفة، يبقى 3x بس بتساوي -2. أما أقسم من الطرفين يا جماعة على 3 وعلى 3 يبقى إكس بتساوي -2 على 3. أهي يا جماعة. ده لما عدد التعريف بقول يا جماعة هنا بتساوي إكس تربيع زائد 1 لما إكس أكبر من تساوي 1، أو بتساوي سي لما إكس أقل من 1. كونتينوس. أفهم من كده يعني إيه كونتينوس يا جماعة؟ يعني النهاية اليمنى تساوي النهاية اليسرى عند النقطة اللي هي كام؟ اللي هي الواحد. وأعوض كده بواحد هنا يا جماعة، يعني هو عايز يقول لي إكس تربيع زائد 1 بتساوي سي إمتى؟ لما إكس بتساوي كام؟ 1. أعوض هنا يبقى 1 زائد 1 بتساوي سي، السي هتساوي 2. ده الحل. نهاية يا جماعة دالة جذرية، طبعا في جذر فوق وتحت إكس ناقص 3. أول شيء بعمله طبيعي جدا إن أنا بعوض عن مباشر. كبر بس شوية. نعوض يا جماعة تعويض مباشر ونشوف الحل هيجيلنا إزاي. إذا جالنا عدد تمام، إذا جالنا صفر على صفر حالة عدم التعيين أشوف لها حل. طيب هنا يا جماعة عوض كده مباشر، عوض ب5 تربيع ب25 كأنها جذر 25. دي كمان دي معاش 3 يا جماعة، دي 3 أي 3، يبقى دي عبارة عن 3 تربيع ب9، 9 زائد 16 ب25، بره الجذر ناقص 5، تحت 3 ناقص كام؟ 3. جذر 25 بتساوي 5، 5 ناقص 5 بصفر، وتحت يا جماعة 3 ناقص 3 برضه بصفر. عدم التعيين. أعمل إيه يا شباب؟ هنا بتخلص من الجذر ده إزاي؟ بضرب بسط ومقام في مرافق المقام. بسط ومقام في إيه يا جماعة؟ مرافق البسط. معلش، ضرب مرافق البسط هو نفسه البسط يا شباب، بس غير الإشارة اللي بره. يبقى زائد 5 من الجذر إكس تربيع زائد 16 برضه تحت الجذر زائد 5 يا جماعة، واضرب. بالنسبة للمقام إكس ناقص 3 يا جماعة اكتبوا زي ما تضربوش دلوقتي للآخر. كده مضروب في كام؟ في جذر إكس تربيع زائد 16 زائد 5. خليه للآخر هحتاجه. هنا لما أضرب يا جماعة ضرب في المرافق بعمل إيه؟ الأول في الأول طبعا جذر في نفسه بيعطيك ما تحت الجذر، والتاني في التاني يا جماعة ب25. طبعا الإشارة بينهم إيه؟ بتكون ناقص. تمام كده؟ يبقى البسط فوق إكس تربيع 16 ناقص 25 بسالب إيه؟ 9 على إكس ناقص 3 مضروب في الكلام ده كله يا جماعة اللي هو جذر إكس تربيع زائد 16 بره زائد 5. تمام كده؟ ده فرق يا جماعة بين المربعين ده. هحلله إزاي؟ همسحها بس معلش نظبطها تاني أحسن. أخليها إكس ناقص 3 في إكس زائد 3. يبقى أنا أحلل ده إكس ناقص 3 في إكس زائد 3. أنا عملت إيه يا جماعة هنا؟ هقول تاني معلش. إكس تربيع ناقص 9 حللت ده إكس ناقص 3 في إكس زائد كام؟ 3. تمام يا شباب؟ طيب ده يروح مع ده، والباقي يا جماعة عوض فيه مباشر. الباقي عوض فيه مباشر عادي خالص. حط إكس بكام؟ ب3. يبقى فوق البسط 3 زائد 3 ب6، تحت 3 تربيع يا جماعة ب9 زائد 16 ب25. طب جذر ال25 ب5 تبقى 5، ده كله ده بيطلع ب5 يا جماعة زائد 5 ب10. 6 على 10 في 6 على 10 هنا؟ لأ، أختصر. اقسم على 2 وعلى 2 اديني 3 على كام؟ على 5. أختار مغلق على 5. السؤال التالي يقول يا جماعة ده the vertical asymptote
طلع يا جماعة vertical. تمام كده. لو خط التقارب الرأسي، الرأس قلنا نجيبه منين؟ من المقام. هو عبارة عن إكس ولا واي؟ لا هو إكس، vertical إكس، يبقى هنلغي الواي. آخد المقام يا جماعة ده، هو نشوف أي الإكس بصفر، أسوي هو نفسه بصفر، أقول له إكس تربيع زائد 2 إكس ناقص 3 يساوي بصفر. ده مقدار ثلاثي تحلل إكس وإكس، رقمين ضربهم 3، الفرق بينهم 2 يا جماعة. طبعا 3 في كام؟ 3 في 1. الإشارات طالما دي سالب يبقى مختلفين، الكبير زي اللي في النص يبقى ده موجب، ده اللي في النص مثلا. يبقى عندي يا جماعة إما إكس ناقص 1 بصفر ومنها إكس بتساوي موجب 1 أما الطرف التاني، أو إكس زائد 3 بتساوي صفر ومنها إكس بتساوي سالب إيه يا جماعة؟ 3. يبقى اللي يخلي المقام يا جماعة أهو بصفر أو الدالة غير معرفة، أو نجيب خط تقارب يعني الرأسي لما إكس بيساوي 1 أو سالب كام؟ إكس بيساوي 1 وسالب 3. كنت عارف آخد الواي، هو إكس يا جماعة، لازم إكس. هنا برضه بقول لي the vertical asymptote of the function اللي هو من خط تقارب الإيه؟ الرأسي اللي هو إكس يعني. إلغي الواي عشان مننساش، أهو ألغي الواي. آخد يا جماعة المقام اللي هو 3 إكس ناقص إكس تربيع وأساويه بالصفر. طبعا تلاحظ علامة مشترك إكس عندك، خدها برا، إكس برا مشترك، يبقى 3 ناقص كام؟ إكس. إما إكس بتساوي صفر أو ده كله يا جماعة بيساوي صفر، اللي هو 3 ناقص كام؟ وأدي إكس الطرف التاني، إكس بتساوي موجب كام؟ 3 يا جماعة. يبقى الفيرتيكال اسيمبتوت عند صفر وموجب 3، اختار حاجة. هوريزونتال يا جماعة، احنا طلب مني الهوريزونتال اسيمبتوت، يعني هو ايه؟ هو ايه هوريزونتال؟ واي، الغي الاكس. تمام كده. الهوريزونتال يا جماعة بجيبه ازاي؟ بشوف درجة البسط والمقام، لو نفس الدرجة بسط زي كده بالظبط يا جماعة، نفس الدرجة التانية والدرجة التانية، اخد المعامل الرئيسي فوق مقسوم على المعامل الرئيسي تحت. واضح كده؟ أقول هنا الواي بتساوي المعامل الرئيسي فوق 3 وتحت سالب 2 يا جماعة، سالب تحطها هنا أو هنا كل واحد على الخط، يبقى واي بتساوي سالب 3 على كام؟ على 2. طب لو كان يا جماعة المقام هو الأكبر، مقام مثلا ده من الدرجة الرابعة مثلا أو التالتة، هنا التالتة وهنا فوق، يبقى واي بتساوي صفر. في الحالة دي واي بتساوي صفر. طب إذا كان يا جماعة البسط درجته أكبر، يبقى كده ما عنديش خط تقارب أفقي، بس في خط تقارب موجود تاني. بجيبه إزاي؟ بقسم البسط على المقام. تمام، مش هنشوفها إن شاء الله في الحلقة التانية، الحتة دي جميلة جدا. طيب هنا برضه بقول لي ذا هوريزونتال اسيمبتوت. طبعا يا جماعة الهوريزونتال قلنا إيه؟ واي، يبقى الغي الإكس، الغي إيه؟ شايفها إكس. هنا نفس الدرجة برضه، درجة فوق التانية والدرجة التانية، أقسم البسط على المعامل الرئيسي فوق على المعامل الرئيسي تحت، يبقى بتساوي 2 على 3، واي بتساوي 2 على 3 زي ما خدنا في السؤال اللي فات. الأفكار كلها متكررة. هنا برضه بقول يا جماعة الدالة دي is discontinuous، يعني غير متصلة. فين؟ اللي يخلي المقام بتساوي صفر عندها discontinuous يا جماعة. يعني لما أقول له كده إكس في أس إكس ناقص 9 في إكس يا جماعة، لو خدت واحد إكس مشترك بره يبقى إكس مضروبة هنا أس إكس ناقص كام؟ 9. إما يقولها بصفر، يعني إما إكس بتساوي صفر، أو أس إكس ناقص 9 بتساوي صفر. ودي يا جماعة 9 الطرف التاني، يبقى أس إكس بتساوي موجب 9. خلاص، ما الإيه إزاي؟ أدخلها اللين للطرفين، هنا لين وهنا لين يا جماعة، اللين راح مع الإيه، يبقى عندك الإكس بس بتساوي لين إيه؟ 9. يبقى يا جماعة الدالة ده غير متصلة أو غير معرفة إمتى؟ لما إكس بتساوي صفر أو إكس بتساوي لين 9. تقريبا نفس السؤال بالظبط اللي فات، تقريبا نفس الفكرة. واللي برضه هنا فانكشن يا جماعة هي is discontinuous، غير متصلة. فين؟ أعمل نفس الشيء، ناخد المقام إكس في 3 ناقص أس إكس وأساويها بكام؟ بصفر. إما إكس بصفر يا جماعة، طبعا عندك هنا صفر وهنا صفر، وهنستبعد الباقي ده. طيب يبقى إما لين 3 أو 3 في الحالة التانية، أو 3 ناقص أس إكس تساوي صفر. وادي الطرف التاني يا جماعة، يبقى أس إكس بتساوي كام؟
موجب 3. تخلص من دي ازاي؟ أدخل اللين للطرفين، هنا لين وهنا لين. لين مع إيه راحت، يبقى الإكس بس بتساوي لين إيه 3. لين 3 يا جماعة. الحل إما 0 أو لين 3. ده لما عدد التعريف واللي بتساوي جذر سالب إكس لما إكس أقل من 0، أو بتساوي 1 ناقص إكس لما إكس محصورة بين 0 وكام و2 يا جماعة. طب هو بيقول هنا إيه؟ يوجد النهاية لما إكس قرب من 0 من ناحية اليمين، موجب أهي اليمين يا جماعة. طب اليمين فيهم ده ولا ده؟ اليمين دايما اللي هي أكبر من إكس، أكبر من، عندك إكس أكبر من 0 يا جماعة، ده اليمين. يبقى أعوض هنا إكس بصفر، 1 ناقص 0 هتساوي كام؟ موجب 1. سؤال مكرر فكرة تانية، كرر نفس الشيء. بيقول لي هات لي النهاية لما إكس قرب من 3 من ناحية الإيه؟ اليسار يا جماعة. يسار يبقى إكس أقل من، فين إكس أقل؟ دي إكس أكبر مينفعش. هنا يا جماعة إكس أقل من 3 يا جماعة، هي دي. يبقى أعوض هنا مكان إكس حط كام؟ 3. يبقى هنا 3 بتساوي 3 ضرب 3 بتساوي إيه يا جماعة؟ 9. نختار 9. هنا يا جماعة بيقول لي هوجد النهاية لما إكس تقرب من الصفر. أول شيء بعمله طبعا زي ما اتعودنا قبل كده، بعوض مباشر وأشوف. هتلاقي 1 على دي 0 يا جماعة، 1 على 0 طبعا بما لا نهاية. طرح 1 على 0 برضه يا جماعة، برضه بما لا نهاية يا جماعة. دي تعتبر برضه حالة إيه؟ عدم تعيين. طب قلنا علامة تعيين اللي هو إيه يا جماعة؟ اللي هي 0 على 0، أو ما لا نهاية على ما لا نهاية، أو ما لا نهاية زائد ما لا نهاية، أو ما لا نهاية ناقص ما لا نهاية. تمام يا شباب؟ يبقى هنا أعمل إيه؟ أحاول أشوف لها حل. هنا ببساطة ممكن أنا أوحد المقامات الأول، يبقى هي ليميت. لو وحدنا المقام المفروض ملاحظ عندك اللي هو الضعف المشترك الأصغر اللي هو الإكس جذر 1 ناقص إكس. لو قسمته على الأول في نفسه يدينا 1. طرح لو قسمت ده على التاني يا جماعة ادانا الجذر، واللي بقى الجذر ضربه اللي فوق يبقى جذر 1 ناقص كام؟ إكس. طب نعوض كده مباشر يا جماعة بإكس بتساوي 0 ونشوف هيطلع لك إيه. 1 ناقص جذر، طبعا هنا 0 1، جذر 1 برضه ب1 يبقى 1 ناقص 1 بصفر برضه هيدينا 0. طب هنا 0 يا جماعة أهو ادينا برضه 0 على 0، حالة عدم الإيه؟ التعيين. يعني لازم أعمل حاجة تانية. هنا هضرب بسط ومقام في مرافق مين؟ البسط اللي فيه هو ده المرافق، ملوش مرافق يا جماعة. خلاص هقول له ضرب مرافق اللي هو 1 زائد جذر 1 ناقص إكس على 1 زائد جذر 1 ناقص إكس. واضح كده؟ هتساوي ليميت مرافق يا جماعة. أضرب 1 في 1 بواحد، والجذر في نفسه يعطي ما تحت الجذر اللي هو 1 ناقص إكس. بينهم إشارة إيه؟ المفروض هنا سالب يا جماعة كده، في سالب. تحت إكس جذر 1 ناقص إكس مضروبة 1 زائد جذر كام؟ 1 ناقص إكس. تلاحظ هنا كده 1 مفك القوس ده بقى دي سالب، 1 بقى سالب يا جماعة، 1 ناقص 1 راحوا مع بعض. تمام كده؟ عندك هنا سالب اهي، خلي بالك في سالب بره، سالب هنا يا جماعة يبقى سالب موجب إكس. موجب إكس تروح مع مين؟ مع موجب إكس تحت. واضح كده؟ هنا يا جماعة عوض مباشر، الفوق تحت 1 بس، الفوق 1 تحت جذر 1 ناقص 0 بجذر 1 مضروبة 1 زائد برضه جذر 1 يا جماعة. طبعا دي ب2 في 1 بكام؟ ب2. والحل بنص. ليميت جذر 1 زائد إكس على ناقص 1 ناقص جذر 1 ناقص إكس على إكس. مباشر يا جماعة، عوض مباشر. عندك هتلاقي البسط المقام بصفر، والبسط عندك فوق جذر 1 بواحد ناقص جذر 1 بواحد برضه، يعني 0 على 0 يا جماعة، حالة عدم التعيين. دايما لما تلاقي جذر في البسط أو في المقام اضرب في المرافق واخلص منه على طول. هنا يا جماعة هضرب برضه في المرافق اللي هو مرافق من البسط اللي هو نفس الحاجة بالظبط مع اختلاف الإشارة اللي في النص، زائد جذر 1 ناقص إكس، ونفس الشيء تحت 1 زائد إكس زائد جذر، كأني بضرب في 1 يا جماعة، لأن ده كله مقسوم بواحد. تمام كده؟ هيساوي ليميت
مرة جنب في المرافق أعمل إيه؟ الأول في الأول والتاني في التاني، جذر في نفسه يعطي مناحة الجذر، يبقى 1 زائد إكس، طرح التاني 1 ناقص إكس، تحت خلي الإكس زي ما هي، محتاجها 1 زائد إكس زائد جذر 1 ناقص إكس. تلاحظوا بقى يا شباب بالنسبة للإشارة 1 زائد إكس في الأقواس، هنا بقى الواحد بقى سالب، يبقى 1 ناقص 1 راحوا مع بعض، خلاص. طب عندك إكس ناقص إكس يا جماعة يبقى 2 إكس، كأن البسط فوق 2 إكس، واللي تحت إكس مضروبة جذر 1 زائد إكس زائد جذر 1 ناقص إكس. طبعا الإكس تروح مع الإكس، هنا يا جماعة تعامل مباشر عادي، تعامل مباشر، البسط 1 بس، المقام حط إكس بصفر، يبقى كأنها صفر، يبقى جذر 1 ب1، هنا يا جماعة برضه بصفر، جذر 1 ناقص صفر بجذر 1 برضه يا جماعة ب1، يعني هتساوي 1 على كام؟ على 2 نص. النهاية يا جماعة إلى أما إكس تؤدي إلى ما لا نهاية، راح أعمل نهاية يا شباب، اتفقنا بعمل إيه؟ بشوف هنا درجة البسط والمقام، لو البسط درجته أكبر هو اللي بتساوي النهاية وأنا مغمض، لو المقام بتساوي درجته أكبر يا جماعة، المقام أكبر هو اللي بتساوي صفر برضه وأنا مغمض. لو نفس الدرجة يا جماعة 3 و3 بعمل إيه؟ بقسم المعامل الرئيسي فوق على المعامل الرئيسي تحت، -4 يبقى -ربع، نفس الدرجة مع 3 و3. نفس الفكرة النهاية عند لا نهاية يا جماعة برضه، أشوف الدرجة فوق وتحت، الدرجة فوق التالتة والدرجة تحت يا جماعة برضه التالتة، المعامل الرئيسي فوق -1 والرئيسي تحت 3، في الحالة اللي هي يا جماعة الحالة التانية بس -تلت. ليميت إكس تروح سالب من النهاية، -3 يا جماعة مش -3، إكس تربيع ناقص 9 على إكس زائد 3، أعمل إيه؟ أول حاجة أعملها عوامل مباشر، يبقى -3 تربيع بتساوي موجب 9 ناقص 9 على 3 زائد 3 يا جماعة، دي برضه بكام؟ 0 على 0، حالة عدم التعيين. هنا بعمل إيه يا شباب؟ بحلل البسط، فرق بين مربعين، إكس ناقص 3 وإكس زائد 3، والمقام طبعا تحت إكس زائد 3، اختصر مع بعضه دي مع دي، وأعوض مكان إكس بكام؟ بسالب 3 يا جماعة. أنا غلطت في دي، المفروض أختصر دي مع دي، أنا غلطت هنا، دي اللي تروح يا مع دي، لأ، يبقى كأني هقول كده إيه؟ -3 ناقص 3 على خلاص 1 بيديني سالب كام؟ 6، -6. أنا اتلخبطت، حاول أنت تركز، أنت اللي تختبر. هنا يا جماعة العوض مباشر برضه، تعويض مباشر، نشوف، حط مكان إكس بتساوي 2 تربيع يبقى عندك 4، زائد 2 في 2 ب4 ناقص 8 أصبحت 0، تحت 2 ناقص 2 برضه يا جماعة 0 على 0، حالة عدم التعيين. هنا بعمل إيه؟ بحلل البسط يا شباب، عبارة عن مقدار ثلاثي، بحلله طبعا تحت إكس زائد 2 ناقص 2، إكس ناقص 2، هنا إكس وإكس رقمين ضربهم 8 يا جماعة، الفرق بينهم 2، طبعا 2 و4، الإشارات طالما ده سالب الكبير زي اللي في النص، مختلفين يا جماعة، مختلفين، الكبير زي اللي في النص، الكبير موجب، إذا ده يا جماعة سالب، اختصر هتلاقي ده زي ده، لازم يطلع زي يا جماعة، لازم، ولا يبقى في حاجة غلط، راجع نفسك. الإكس رايحة الموجب 2 يا جماعة، يبقى 2 زائد 4 بتساوي كام؟ بتساوي 6. نفس الفكرة تتكرر تاني، إذا عوضت مباشر هيطلع في المقام تحت -0، -1، -1 زائد 1 بصفر، وفوق يا جماعة -1، هنا يطلع لك موجب، طبعا -1 تربيع يا جماعة موجب 1، معلش موجب 1، -2 ضرب -1 برضه موجب كام؟ 2 ناقص 3، هيدي برضه 0، يبقى 0 على 0 على حالة عدم الإيه؟ عدم التعيين. هنا لازم أحلل البسط واختصره مع المقام، المقام عندك إكس زائد 1، مقدار ثلاثي إكس وإكس، رقمين ضربهم 3، الفرق بينهم 2 يا جماعة،
فما في غير 3 في 1 أصلا. طالما دي سالب مختلفين والكبير زي الأوسط يبقى الكبير سالب وده موجب. لازم يطلع موجب عشان يكون زي ده يا جماعة، يبقى لازم يبقى زي ده بالظبط. أختصر ده مع ده، عوض مكان إكس بسالب إيه؟ 1، يبقى سالب 1 ناقص 3 بيديني سالب 4. النهاية يا جماعة عند إكس تقرب من 7 بس من ناحية اليسار، وجاب لي دالة إيه؟ دالة نسبية أو دالة المقلوب، نفس الفكرة بالظبط. بعمل إيه هنا؟ برسمها. بجيب الأول السيمبل اللي هو الفيرتيكال اسيمبتوت اللي هو الخط التقارب الرأسي من مقام يا جماعة. قال لي خلي المقام بصفر، يبقى إكس بتساوي 7. أحاول أرسمها. هعتبر مثلا يا جماعة هنا 7 ده كده اسمه خط تقارب الرأسي. الدالة موجبة، إذا يا جماعة الرسمة عاملة كده جاية من هنا، تقرب من الخط ده تقرب من ده. هي نفس الشيء، تقرب من إكس بتساوي 7 ومن واي بتساوي 0. تمام كده؟ شوف بقى عايز مني يا جماعة، قول لي أوجد إن هنا إكس تقرب من 7 من ناحية اليسار. 7 يا جماعة من ناحية اليسار، أنا ماشي كده، رايحة فين الدالة؟ نازلة لتحت لسالب ما لا نهاية. طبعا تحت هنا سالب ما لا نهاية، هنا موجب ما لا نهاية. يبقى الرسم حلو في الحاجات دي، سهل كتير. دي يا جماعة نظرية قلناها قبل كده، لما عندك دالة أكبر من حاجة وأقل من حاجة بحيث لها نفس القيمة، افرض هنا ده طلع نفس القيمة ده وده، تبقى دالة بتساوي نفس القيمة يا جماعة. طب نحط الإكس بتساوي 4 كده نشوف. 4 تربيع ب16 يبقى 16 ناقص 9 هيساوي 7. هنا يا جماعة إكس ب4 يبقى 4 تربيع ب16 ناقص 4 في 4 ب16 زائد 7 كله بيساوي كام؟ 7. طالما يا جماعة النهاية اليمنى طلع ب7 واليسرى ب7 برضه، دي اليمنى يا جماعة في اليسرى، إذا الدالة نفسها ال h of x نهايتها بتساوي كام؟ بتساوي برضه 7. أختار 7. Let the function of f is continuous من سالب ما نهاية متصلة على إيه؟ على مجالها يعني، على جميع الأجزاء الحقيقية. طالما يا جماعة هي متصلة، أفهم من كده إيه؟ إن النهاية اليمنى اللي هي دي يا جماعة بتساوي النهاية اليسرى عند نفس الرقم اللي هو 1. يبقى لما أتعوض وعايز أقول لك أول قيمة ال k the value of k constant k، أحط مكان الإكس يا جماعة بس هنا 1، يبقى 3 في 1 ب3. هقول طبعا في الأول 3 إكس ناقص k إكس تربيع بتساوي ال kx زائد كام؟ إكس تكعيب. إمتى الكلام ده؟ لما الإكس بتساوي 1. أهو كده يا جماعة 3 في 1 ب3 يبقى 3 ناقص هنا 1 في k بk بتساوي 1 في k بk زائد 1 يا جماعة. هات الكي مع الكي يا جماعة بإشارة، عندك 2 كي، واحدة تطلع في التانية بإشارة سالب، يبقى 3 ناقص 3 ناقص 1 بتساوي كام؟ 2. اقسم على 2 يبقى الكي بتساوي 1. يبقى لما يقول لي يا جماعة دالة متصلة على مجالها هساوي النهاية اليمنى بالنهاية الإيه؟ اليسرى. Suppose if and g are continuous function، افترض إن هي متصلة، ال f وال g متصلين يا جماعة، والدالة f عند 5 بتساوي 3، ونهاية ال 6 جي اكس ناقص جي اكس اف اكس بتساوي 24 يا جماعة، والجي اكس بتساوي 5 بتساوي كام؟ مطلوب اوجد الجي عند ال5. الليمت يا جماعة بتوزع على مرة هنا مرة هنا، وأما يجي هنا كمان بتوزع على الاتنين دول. تمام؟ طب ورقم 6 زي كده هتطلع بره عادي، يبقى له هنا 6 ليمت جي اكس اكس رايحة ل5 ناقص هنا يا جماعة نوزع الليمت على الضرب ده، يبقى ليمت جي اكس مضروبة في ليميت اف اوف اكس. طبعا الاكس كل مرة راح ايه؟ ل5. قال لي كل ده بيساوي 24. نعوض بس يا جماعة كده 24 مش 25. ليميت جي اكس نحط اكس يا جماعة ب5، جي 5 بكام مطلوبة؟ يبقى أقول هنا 6 جي 5 ناقص نفس الشيء بالرقم يا جماعة، هنا أقول له ايه؟ جي 5 برضه. تمام؟
طب اف اكس بتساوي كام؟ ليميت اف اوف اكس، قال لي الاف في 5 بتساوي، هو اللي في السؤال اهوت، مع اف 5 بتساوي كام؟ 3، وانا ضرب 3 يا جماعة، 3 بتساوي 24. 6 جي 5 ناقص يا جماعة هنا 3 جي 5 يدينا 3 جي عند الخمسة، كله بيساوي 24. اقسم الطرفين على التلاتة، يبقى الجي 5 بس بتساوي 8. نهاية الدالة يا جماعة المطلوب 2 على إكس، لما إكس راح سالب من النهاية هنا نرسمها. الرقم 2 ولا يفرق بأي حاجة خالص، 2 10 100 ولا تفرق بأي شيء خالص، الدالة كل حاجة هنا نفس الشيء. التقارب عند إكس بتساوي 0 يا جماعة، ده خدت التقارب ده الرأس اللي هو ده اللي هو اسمه إكس بتساوي كام؟ 0. ندرس يا جماعة الدالة كده. طب الرقم ده قلنا لو كان رقم كبير هتفرق في إيه؟ يعني بس توسع رأسي أو توسع أفقي على حسب، لو أكبر من الواحد يبقى توسع يا جماعة. طيب هنا لما إكس تقرب من السالب ما لا نهاية يا جماعة، يعني إكس رايحة كده، ده رايحة فين؟ بتقرب من محور إكس اللي هو عندك كام هنا يا جماعة؟ ده اللي هو 0، اللي هو فيها بتساوي 0. الدالة بتنقص لحد القرب من الصفر يا جماعة، بقول له بتساوي إيه؟ 0. نهاية إيه أس إكس لما إكس تقرب من سالب ما لا نهاية يا جماعة، وبرضه نهاية اتنين مع بعض، عشان كده سؤالين مش سؤال واحد. لما تقرب من سالب ما لا نهاية يا جماعة هنا إيه أس إكس أعوض يبقى إيه أس سالب ما لا نهاية، أقلبها يبقى إيه أس واحد على ما لا نهاية يا جماعة، يعني 1 على ما لا نهاية هتساوي 0. الحالة التانية اللي هي دي هتساوي إيه أس ما لا نهاية، يعني بتساوي موجب ما لا نهاية، يبقى الأولى ب0 والتانية ما لا نهاية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.